السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما شفنا بعض الأمثلة دونك غنحاول ندير لكم واحد الفيديو من بعد إن شاء الله اللي غيكونوا فيه دي زيكزارسيس متنوعين. دونك غنشوفوا الكمالة ديال الدرس لا كونتينيتي سور ان انترفال. دونك شفنا لا كونتينيتي او ان بوين قلنا خصنا نحسبوا لا ليميت دو اف دي اكس كون اكس تنفير اكس 0 لقاوها كتساوي ليا اف دو اكس 0. هنا يمكننا نقولوا ان اف اي كونتيني اون اكس 0 او لا الا كانت اف كونتيني اون اكس 0 راه لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تنفير اكس 0 est égal à اف دو اكس 0. مزيان. وشفنا à gauche et à droite قلنا الا كانت لا فونكسيون كونتيني à gauche et à droite de x0 راه لا فونكسيون اي كونتيني في ديك x0. Donc d'abord غنشوفوا la continuité sur un intervalle. Donc concernant la continuité sur un intervalle, f est continue sur un intervalle ouvert AB si f est continue en chaque élément de AB. Donc باش نقول بان f continue في هذا الانترفال AB خص كاع لي زيليمون اللي كاينين في AB خص لا فونكسيون f تكون continue فيها. وما غاديش نمشيو نحسبوا كاع لي ليميت ديال لي بوين اللي كاينين كاع في هذا الانترفال. دونك هنا غنشوفوا كلكو فونكسيون اللي غنبقاو نعتمدوا عليهم. صافي. نفس الشيء f est continue sur un intervalle fermé AB هي ان f خص تكون continue في الانترفال اوفر وتقدر تحسب limite à gauche de A à gauche de B et à droite de A وغتقول بان la fonction est continue في داك l'intervalle. مزيان. donc les opérations sur les fonctions continues. donc هاد les opérations اللي غادي نشوفوا الجمع والطرح والضرب والقسمه الى اخره. donc soit f de fonction continue sur un intervalle i et k un réel. donc les fonctions f plus g ou la fonction f fois g. d'abord كتكون عندنا واحد الفونكسيون فيها دو فونكسيون لا سوم دو دو فونكسيون او لا مولتيبليكاسيون دو دو فونكسيون او لا ان فونكسيون في واحد العدد او لا بويسونس ديال واحد الفونكسيون. هادو كنقدروا نقولوا عليهم كونتينيو على واحد الانترفال اي الا كانت اف و جي راه كونتينيو على واحد الانترفال اي. دونك الا كانت اف مع جي كونتينيو في واحد الانترفال اي راه لا سوم كونتينيو على اي، راه البرودوي كونتينيو على اي، راه واحد العدد في لا فونكسيون اف كونتينيو على اي، راه اف على بيسونس ان كونتينيو على اي. صافي. لي فونكسيون l'inverse ديال g يعني 1 sur g et la fonction f sur g sont continues sur i et g ne s'annule pas sur i. صافي. دونك حتى اف على جي راه كونتينيو على اي شريطه ان لا فونكسيون جي تكون كتخلف ليا زيرو وحتى واحد على جي راه كونتينيو على اي. علاش؟ لان جي راه كونتينيو على اي. اف على جي كونتينيو على اي. علاش؟ لان اف كونتينيو على اي و جي كونتينيو على اي. صافي. دونك هنا باش نبغيو نبينوا باردون فاش نبغيو نبينوا بان لا فونكسيون اي كونتينيو sur un intervalle ضروري ما نخدم بهاد لي فونكسيون. دونك كنعرف لان كاع لي فونكسيون غادوز عليهم ضروري غنلقاهم فيهم هاد النوع. Donc les fonctions polynômes sont continues sur R. Le polynôme toujours rera continu à R. On va voir des exemples. La fonction rationnelle est continue sur tout intervalle contenu dans leur domaine de définition. Donc ديما فاش عطينا واحد الفونكسيون راسيونيل خصنا نجبدو domaine de définition ديالها. ومني غنجبدو الدومين ديفينيسيون ديالها نشوفوا داك الانترفال اللي عطاونا هما داك الاي واش كاين واش انكلي دون دي دو اف واش كاين في داك الانترفال اي. وديك الساعه نقدروا نقولوا بان ديك الفونكسيون راسيونيل راها انكلي في داك الانترفال اي اللي inclut اللي كاين داخل دي دو اف. صافي. لا فونكسيون راسين دو اكس هي كونتينيو على لونسومبل ديفينيسيون ديالها. وشنو لونسومبل ديفينيسيون ديال راسين دو اكس؟ هو 0 بلس انفيني. دونك راها كونتينيو على 0 بلس انفيني. ولا فونكسيون سينوس مع كوسينوس راها كونتينيو على ار. لا فونكسيون طونجونت راها كونتينيو على لونسومبل ديفينيسيون ديالها. صافي. نحاولوا نشوفوا كيلكو اكزومبل في هاد الفقره ديال لا كونتينيتي سور ان انترفال و لي اوبيراسيون سور لي فونكسيون كونتينيو. Donc نحاول نشوف هذا l'exemple بسيط. f de x égale à 3x au carré moins x plus 1. Donc هذه fonction polynôme, c'est une fonction polynôme. La question est étudier la continuité de f sur l'intervalle moins l'infini 1. Donc أول حاجة غادي نديرها شنو هي؟ هو أنني غنشوف هذه الفونكسيون شنو النوع ديالها. Donc f est une fonction. هاد الفقره هادي فيها شويه الكتابه ولكن المهم البلان اللي غنخدموا عليه راه باين. f est une fonction مالها النوع ديالها est une fonction polynôme. وشنو قلنا حنا على fonction polynôme؟ donc f est continue فين؟ est continue sur R.
دونك لا فونكسيون اف كونتينيو سور اف. حنا ما بغيناش لا كونتينيتي في ار. دابا حنا كنعرفوا بان اف اي كونتينيو سور ار، ولكن حنا ما باغيينش لا كونتينيتي في ار. حنا باغيين لا كونتينيتي في الانترفال موان لانفيني 1. اشنو غادي ندير؟ بسيطه، غنشوف اي بويسكو دونك بويسكو غنشوف داك الانترفال اي بويسكو اي شكون هي اي هي موان لانفيني 1 مالها راه كاينه داخل ار. اجيو نتاكدوا واش كاينه داخل ار انكلي دون ار. دونك الانترفال ها هو الانترفال ار هو هذا ياك. هنا كاين 0 نعتبروا ان هنا كاين الواحد. دونك الانترفال اي شنو هو اي؟ دابا هذا كله من هنا حتى لهنا هو ار ياك. اي شنو هو من موان لانفيني حتى الان. ها هو من هنا. واش هاد الانترفال اللي درت دابا اللي هو موان لانفيني 1 واش كاين داخل ار؟ وي راه كاين داخل ار. دونك الي انكلي دون ار. دونك هاد الجمله راها مهمه بويسكو هاد الانترفال موان لانفيني 1 انكلي دون ار. دونك راه اف اي كونتينيو فين؟ في داك الانترفال اي سور اي اللي هي موان لانفيني 1. هادشي راه بسيط جدا، ماشي شي حاجه اللي راها صعيبه. صافي نشوفوا مثال واحد اخر. دونك نشوفوا هاد ليكزامبل فيه واحد لا فونكسيون اف دو اكس ايكال اكس لا بويسونس 3 موان 3 بلس 3 اكس بلس راسين دو اكس، والانترفال اللي عطاونا هو 1 بلس لانفيني. دونك هنا ايتودي لا كونتينيتي على هاد الانترفال اي. دابا هاد لا فونكسيون اف عندك شي حد يقول لي راها بولينوم؟ هادي راه ماشي بولينوم، ها هي لي بولينوم. دونك هذه فيها جوج ديال الدوال، فيها الفونكسيون بولينوم والفونكسيون ديال الغاسين كاري. صافي دونك ركزوا مزيان. دابا انا في الدراسه ديالي غنعتمد على دوك الخاصيات ديال اف بلس جي، اف فوا جي، اف على جي راهم تيكونوا كونتينيو فاش كتكون اف كونتينيو وفاش كتكون جي كونتينيو على واحد الانترفال مزيان. دونك انا اش غادي ندير؟ غنحاول نقسم هذه الداله. غادي ناخذ الداله الاولانيه وندير لها الدراسه عادي. لا فونكسيون x au carré plus 3x كاين اللي غيجي يسميها h لي x مع g لي x وبقى غادي. دابا الفونكسيون شنو هزيت غير x على بويسون 3 بلس 3x. هذه شنو هي؟ est un polynôme. هذه c'est une fonction polynôme. وحنا كنعرفوا دونك هاد لا فونكسيون كندير ليها الطريق x على بويسونس 3x مالها اي كونتينيو سور r. هي كونتينيو سور r ولكن انا ما باغيش في r، باغي في واحد بلس لانفيني. اي كوم ولا بويسكو اي كوم هذاك الاي اللي هو واحد بلس لانفيني واش كاين في r؟ كاين في r. نرجعوا نرسموا اللي ما كيعرفش يخدم بالمحور. دونك نرجعوا نرسموا المحور ديالنا ها موان لانفيني ها بلس لانفيني ها 0 ها 1. دونك واحد بلس لانفيني غادي نرسموا هاد الانترفال اي 1 بلس لانفيني. الانترفال 1 بلس لانفيني هو هذا. باردون اسمحوا لي. دونك 1 بلس لانفيني هو هذا. واش 1 بلس لانفيني كاين في ار؟ هذه كامله هي ار. وي راه كاين فيها. دونك بامكاني نكتب بانه هاد الانترفال اي inclus dans R d'où ou là finalement f ماشي f راه لا فونكسيون اللي راني عزلت اللي راه غير جزء من f مالها a continue sur هذاك الانترفال i اللي هو ال 1 بلس لانفيني. دونك غنخلي هذه ها هي مكادريه وغنخليها ابار حتى نرجع لها. غنمشي نشوف الجزء الاخر من لا فونكسيون. شكون هي الجزء الاخر من لا فونكسيون؟ هو الغاسين كاري دو اكس. غاسين كاري دو اكس. دونك اش غادي نقول ليه؟ عندنا لا فونكسيون غاسين غندرسها هي بوحدها غاسين كاري دو اكس. هذه راه قلنا محفوظه عندنا فين كتكون كونتينيو اي كونتينيو sur l'ensemble définition ديالها. وشنو هي l'ensemble définition ديالها؟ sur l'ensemble définition ديالها. دونك هذه باش تكون صحيحه خصها الاكس يكون بوزيتيف. دونك اكس خصو يكون كينتمي للانترفال 0 بلس لانفيني. دونك اي كونتينيو sur الانترفال 0 بلس لانفيني. هذه راه كتبناها بالخاصيه اللي شفتوها بان الغاسين دو اكس راه ديما
continue sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc continue sur 0 plus l'infini. On a 0 plus l'infini, on a 1 plus l'infini. Et comme, puisque هاد 0 هاد 1 plus l'infini اللي هو i هاد ال i كاين في 0 plus l'infini واخا ما عرفناش كيفاش نجبدوها ديما المحور ها موان لانفيني ها بليس لانفيني غير باش نتفقوا راه بالنسبه للاعداد الحقيقيه راه ما كيساليوش هادو غير دي نوطاسيون هاد الموان لانفيني مع البليس لانفيني دونك غير باش نتفقوا هاد الموان لانفيني مع البليس لانفيني راه ماشي الحد ديال اف هادو غير دي نوطاسيون دونك هذا 0 هذا الان مزيان حنا قلنا الانترفال من 1 حتى البليس لانفيني واش من 1 حتى البليس لانفيني كاين من 0 حتى البليس لانفيني شنو الانترفال 0 بليس لانفيني ها هو دونك كاين الداخل ديالو دونك يمكن لي نكتب بان داك الانترفال اللي هو اي راه انكلو دون 0 بلس لانفيني دو لا فونكسيون ديالتي اللي هي راسين دو اكس مالها اي كونتينيو في الانترفال اللي بغاوهم سور اي اللي هي 1 بلس لانفيني دونك عندي دابا جوج الخاصيات جوج العلاقات لقيت بان هاد لا فونكسيون x على بيسونس 3 بلس 3 اي كونتينيو سور اي ولقيت بان الغاسين دو x كونتينيو سور اي دونك نقدر نستنتج فينالمون ولا دونك اف لان اف شكون هي اف هي المجموع ديال هادي مع هادي يعني x على بيسونس 3 بلس 3 x يعني الفونكسيون بولينوم زائد الفونكسيون ديال الغاسين كاري دونك اف اي كونتينيو sur هذاك الانترفال اي اللي هو 1 بلس لانفيني وخصنا نقولوا لهم علاش راه كونتينيو sur داك الانترفال غنكتب لهم هنا لا سوم de la somme de deux fonctions continues sur i وقلنا لا سوم دو فونكسيون كونتينيو سور اي راه كيكون فونكسيون كونتينيو سور اي وبهذا غنكونوا سالينا هذا ليكزومبل